يا الله، السلام عليكم. وعليكم السلام. طبعا شيء اكيد الصادر والمتصدر على المايك زورو، عزف شيطانه ولعنه الشيطان. ولد راح نشد بين الولد صيت الرجولة والولد عباس التميمي. حبيبي عباس التميمي، قابل بيه حكم؟ حكمي حسين زورو، خصمي صوت الرجوله. تمام حبيبي. حبيبي صيت الرجوله، قابل بيه حكم؟ قابل حياتي. يا الله، طبعا السلام عليكم يا ولد. طبعا شيء اكيد الصادر والمتصدر على المايك زورو، لعنه الشيطان او عزف شيطاني. اللي شاهدنا شت بين الابطال الاثنين، الولد عباس التميمي والولد صيت الرجوله. ويا ولد نزلت النقطة الأولى على صيت الرجولة، والنقطة الثانية نزلت واثنين راضي بيهم، وقال هسه اجي انزل من الاتصال دقيقة واصعد. فشنو انتظرته 5 دقائق وقلت انتظره 7 دقائق والولد ما أجى. حكي حلو. طبعا يا ولد بالقانون القديم والقانون الجديد، اللي ينزل من الاتصال 5 دقائق تنزل عليه نقطة، ومناك عليه نقطتين فصار ثلاثة. فنقول تم خضوع الولد صيت الرجولة على يد الولد عباس التميمي، ثلاثة ملص من الرقبة. حبيبي عباس التميمي، عندك شيء تقوله؟ بالنعال زلم مضيف قال صرخة تلميذ مراجل بالنعال والله. معدل حبيبي، معدل. حبيبي، بنعالك حكم. يا حبيبي، فدوى اروح لك.